سلام، جيسبر كو زالي بيان. الفيديو ديالي اليوم غادي يكون على لي فيرب برونومينو. لي فيرب برونومينو هما الافعال اللي كيتقسموا لجوج ديال الاجزاء، يعني جوج لي بارتي. الجزء الاول سميتو لو برونون بيرسونيل اللي هو سو، والجزء الثاني هو الفعل العادي. في هذا الفيديو هذا ما غاديش نتعمق في التفاصيل ديال القاعده ديال بنتها وداكشي كامل. غادي نخلي لكم واحد اللين في لابار دانفو في صندوق الوصف، غادي تلقاو فيه داكشي كامل الا بغيتو تعمقوا اكثر في هذا الموضوع ديال لي فيرب برونومينو، حيت كاينين لي فيرب اسينسييلمون برونومينو، كاينين اكسيدونتيلمون برونومينو، كاينين باسيف. المهم كاينين بزاف ديال الحوايج. الا بغيتو تقراو حتى تعياو راه غادي تلقاو واحد اللين في لابار دانفو. القاعده رقم واحد المهمه اللي خاصكم تعرفوها على لي فيرب برونومينو هما افعال عاديه جدا، بحال الافعال كاملين اللي قلت لكم في الفيديو السابق. الا مازال ما شفتوا الفيديو ديال الافعال الاكثر استعمالا غادي نحطها لكم هنايا. دونك هي افعال عاديه كنزيدوا لها غير داك لو برونون بيرسونيل اس او سو، وكتولي فعل اخر. يعني الاسباب غادي نشرح لكم من بعد علاش. مثلا سو برومني، سو فوندر، شنو مازال كاينه بحال مثلا سالونجي، سيلوانيي، s'organiser. علاش هذه فيها اس ابوستروف وماشي سو؟ حيتاش تو سامبلومون كتجي ثقيله انني نقول مثلا سو éloigner. سو éloigner كاينين دو فويال، يعني كنحيدو ديك او وكنديرو بلاصتها ابوستروف s'éloigner. و شنو مازال؟ الوغ هاد الافعال كاينين منهم عدد بزاف. الا بغيتو انني ندير لكم عاوتاني فيديو ديال مثلا 20 ولا 30 فعل اكثر استعمالا في لي فيرب برونومينو قولها لي في الكومونتير. والقاعده الثانيه كاين واحد القاعده مهمه، كاينين 4 القواعد جوبونس اللي كاينين مهمين. القاعده الثانيه هي ان هاد لي فيرب برونومينو كيتكونجوغاو في الباسي مع لوكسيليير اتر. يعني عمرك كتشوف شي فيرب برونومينال فيه اس او وديروا مع افوار. الا مازال ما شفتوا الفيديو ديال لو باسي كومبوزي ديال لامبارفي غادي نخليه لكم عاوتاني هنايا باش ما يتعاودوش نفس الاسئله. دونك مثلا غادي نقول لك s'éloigner، غادي ناخذ نفس الفعل s'éloigner وغادي نقول je me suis éloigné. ما غاديش نقول je m'ai éloigné et هو l'auxiliaire avoir، و je me suis éloigné suis هو l'auxiliaire être. وهكا كيتكونجيغاو كاع الافعال في يعني في الباسي. الوغ سو كيتبدل، كاينه هذه عاوتاني سو كيتبدل من جو تو il نو داكشي كامل. الوغ في جو خاصكم هادشي تعقلوا عليه وتدخلوه لدماغكم. جو كتبعها مو، جو مو، tu te، il se، il ولا elle se، نو نو كتبقى نو، vous vous، il ولا elle في البلوريال se. Alors غادي نعطيكم مثال ديال لو فيرب s'acheter. je m'achète، tu t'achètes، il s'achète ولا elle s'achète. كما كتشوفوا عاوتاني كاينه ديك اس و تي ابوستروف و ام ابوستروف حيتاش كاينه لا فويال وحيدناها وخليناها باش تجي خفيفه في النطق. و شنو مازال فين وصلت؟ نو زاشتون، فو زاشتي. ديك فو كتعاود غادي تجيكم غريبه في الاول الا ما عمركم سمعتوا بهاد الافعال، ولكن راها نورمال. فو زاشتي، il ولا elle s'achète. Le passé composé غادي نزيدو داك l'auxiliaire être وغادي نقول je me suis acheté، tu t'es acheté، il ولا elle s'est acheté، nous nous sommes achetés، vous vous êtes achetés، il ولا elle se sont achetés. يعني l'auxiliaire être في حالته الطبيعيه. وكنصحكم يعني هاد كنحاول ندير الفيديوهات يعني ماشي بالترقيم، ولكن اشاك فوا كنقول لكم شي حاجه كنعطيكم واحد لو اي هنايا كليكيو عليه حيت ديما كنرجعكم الفيديوهات اللي خاصكم تعرفوهم قبل هذا الفيديو. سيروا شوفوا داك الفيديو اللي عطيتكم قبل اللي قلت لكم غادي تشوفوه هنا وغادي يبان لكم كلشي. الوغ دابا غادي ندوزو للمعنى ديال هاد الافعال الغريبه لي فيرب برونومينو. علاش ديك سو؟ علاش ما خلاوش الفعل كما هو نورمال؟ تو سامبلومون حيتاش ديك سو كتعني بزاف ديال الحوايج. كاينه واحد لابارتي غادي نقولها لكم كتعني انها انت كدير الفعل. مثلا لافي، يقدر نقول جو لاف لو فير، كنغسل الكاس. جو لاف لو فير، انا كنغسل الكاس. ولكن سي جدي جو مو لاف هي انني كنغسل راسي، يعني انني كندوش. جو مو لاف، جو لاف لو فير. ولا زدت ديك مو اللي هي اصلا سو لافي كتعني ان داك الفعل يطبق على الشخص، يعني داك الفعل هو بنادم اللي كيقولها هو اللي كيديرها. جو بونس كو غادي تفهموني دابا. جو مو لاف هي انني كندوش، ولافي لا فورشيت، جو لاف لا فورشيت هي انني غسلت لا فورشيت. علاش قلت لا فورشيت؟ المهم لافي لو فير ولا لا فورشيت هي انني كنغسل شي حاجه، الكاس ولا الفرشيطه.
الحاجه الثانيه مثلا فيرب اخر غراتي هي انك تخربش تقمش شي حاجه. مثلا غادي نقول لكم جو غرات لو مور انا كنقمش في الحيط، ولكن جو مو غرات هي انني كنحك، انا اللي كنحك راسي جو مو غرات. لو فيرب شنو مازال اشتي الوغ اشتي كما كتعرفوها هي اشترى اشتي، ولكن ساشتي هي انني شريت الراسي، انا اللي مشيت وشريت الراسي. مثلا je me suis acheté une paire de baskets هي انني شريت سبرديله. مثلا كاين عندك جوج ديال الناس، واحد ا وواحد بي، واحد قال جي اشتي اون تيلي والاخر قال جو me suis acheté une télé. اشنو غادي تفهم الفرق ما بين هاد جوج الجمل ديال هاد جوج بنادمين ديال هاد جوج الاشخاص؟ ديجا غادي تعرف انهم شراو التلفازه بجوجهم كلهم تيلي، ولكن من الهضره ديال الثاني اللي استعمل لو فيرب برونومينال اللي قال جو مو سوي اشتي، غادي تفهم انه بوتيتر هو بفلوسو شرا التلفازه، يعني فلوسو هادوك خدم ولا المهم وجاب فلوسو شرا بهم التلفازه. الوغ كل واحد قال لك جي اشتي اون تيلي يقدر مثلا شي واحد يعطيه الفلوس، يقدر شي واحد يشراها ليه وكيعني بها انه يعني راه عنده التيلي عنده التلفازه في الدار. والحاجه الثانيه هي جو مو سوي اشتي هي انك انت اللي مشيتي وشريتي الحاجه. ابخي كاينين الناس اللي بعض المرات ما كيطبقوش هاد القواعد، ولكن اون جينيرال الا قال لك شي واحد جو مو سوي اشتي ان ساك ولا جو مو سوي اشتي اون بير دو باسكيت، غادي تفهم انه كان ديجا خدام ولا المهم جات واحد لا سورس اللي ديالو وهو اللي مشى شراها، يعني ماشي شي واحد اللي شراها لي. فوالا هذه هي الفقره الاولى ديال لي فيرب برونومينو. الفقره الثانيه هي لي فيرب برونومينو اللي كيكونوا الافعال، يعني هاد الافعال الغالبين فيرب برونومينو اللي كيكونوا جوج الاشخاص ولا اكثر مشاركين فيهم، يعني ماشي الفرد الواحد هو اللي كيدير. كما قلت لكم قبيله ساشتي هي انك انت بوحدك ما كاين اللي معاك، انت اللي كتشري الحاجه، ولكن كاينين افعال اللي كيتشاركوا فيهم بزاف ديال الناس. هاد الافعال هادو ما يمكنش تقولهم يعني تهضر على راسك بوحدك. ما يمكنش تقول مثلا جو ميم هي انني احب نفسي. جو ميم ما عندهاش فريمون معنى، تقدر تقولها غير باش تضحك ولا جو ميم. ولا مثلا جو مو ديسبوت سو ديسبوتي هي انك تخاصم، ولكن ما يمكنش تقول كنتخاصم مع من، هي تنفلت جو مو ديسبوت افيك كيلكان راني كنتخاصم مع شي واحد. ولا مثلا غادي نقول لكم ا و بي سو ديسبوت يعني راهم كيتخاصموا، ا و بي كاين جوج ديال الناس. ولا مثلا ا و بي سيم يعني يحبون بعضهم البعض ولا كيتخاصموا مع بعضهم البعض. ديما كاينه ديك الكلمه ديال بعضهم البعض يعني داخله في الجمله. ما يمكنش تقول بوحدك راك تحب نفسك او راك كتخاصم مع راسك. ولا سارونجي حتى هي انك يعني ترتب مثلا موعد مع شي واحد. tu peux pas dire je m'arrange وتسكت، غادي تقول je m'arrange avec quelqu'un pour quelque chose. je m'arrange avec quelqu'un ولا il s'arrange avec quelqu'un. alors هاد الافعال هادو هما الجزء الثاني. وكاينين افعال وحدين اخرين اللي هما الجزء الثالث اللي ما عندهمش المعنى، يعني الا كانوا فعل عادي هما دي فيرب برونومينو ما يمكنش تبدل ليهم داك المعنى ديالهم. مثلا سابسونتي هي انك تغيب. سابسونتي هي الا قلتي لشي واحد قول لي شنو هي غادي تغيب غدا، غادي يقول لك سابسونتي، ما غاديش يقول لك ابسونتي. ما كايناش ديك ابسونتي، ما كايناش، سا نيكزيست با. سابسونتي هي انك غادي تغيب. و شنو مازال كاينين بزاف ديال الافعال ولكن ما عنديش دابا في العقل، ما عقلش على داكشي كامل مع الهضره ولا مع الكوتيديان. غادي يجيوكم بزاف ديال الافعال. سابسونتي شنو كاين مازال؟ بلاتي نشوف انترنت ونجي. شفتوا لقيت افعال وحدين اخرين غادي نخلي لكم لو لين في لابار دانفو. كاين سيفانوير هي انك يعني تسخف. سيفانوير tomber dans les pommes. Alors déjà شرحت لكم هذه الجمله tomber dans les pommes. s'évanouir و كاينه شنو مازال s'abstenir وكاينه se souvenir s'absenter. شنو هي se souvenir؟ ما يمكنش نقول souvenir
كاين ان سوفونير اللي هو ذكرى يعني شي حاجه سي ان نو ماشي فيرب سوفنير ان سوفنير ولا سوفنير وكاين سوفنير يعني انك عقلتي تتذكر شيئا ما se souvenir de quelque chose ولا se souvenir مثلا d'un événement je sais pas même d'un mariage d'une fête etc و كاين شنو مازال كاين سابسونتي كما قلت لكم هو ان تتغيب. هاد الافعال هادو ما يمكنش تحيد ليهم ديك اس الا حيدتي لهم ديك اس وقلتيهم بوحدهم ما عندهمش المعنى. دونك فوالا هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى انكم دابا كتفرقوا ما بين لي فيرب نورمال الافعال العاديه والافعال الغريبه لي فيرب برونومينو. ولا كان عندكم اي سؤال نيزيتي با في لي كومونتير وكم دابيتود ما تنساوش ديروا لي لايك وديروا لي بارطاج وتهلاو في راسكم بزاف. على بروشين ان شاء الله. تشاو.